الحرب صارت قوية ما بين هواوي وكل الشركات التقنية الباقية، وأيضا نتكلم على سامسونج اللي انكشف جهازها اللي حنشوفه بعد شهر، وبالتأكيد البحث عن محمود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها بتسريب كامل معلومات الأجهزة حقت جالكسي الجاية وسلسلة الاس 20. سلسلة الاس 20 بتحصل على 3 اخوان، هالثلاث اخوان حجام شاشاتهم تبدأ من 6.4 وتطلع إلى 6.9 بنسخة الألترا. نسخة البلس ألترا هي النسخة الأكبر، والنسخة هذه تحصل على خصائص ال 5G. كل الجوالات الجديدة فيها تردد ال 120 هرتز من ناحية الشاشة. البطاريات 4000 4500 وبعدين 5000 للألترا. نتكلم على مساحة تخزينية في الألترا 512 جيجا بايت، ومتوقع للباقيين 128 جيجا بايت. أيضا نتكلم على آخر المعالج من كوالكوم وإكسينوس من نفس سامسونج ومن نفس كوالكوم. وأيضا لازم أبين أنه نسخ الألترا حتيجي بال 5G، فهنا نعرف أن سامسونج برضو حتستمر في المنافسة مع ال 5G، ونتأكد أنه الأجهزة حقتهم القادمة من الاس 20 حتكون منافس جدا قوي. لو تكلمنا على البطارية، لو تكلمنا على الشاشة وترددها، لو تكلمنا أيضا على الإمكانيات الأخرى المدمجة في نفس الجهاز، بالفعل سامسونج ناوية تسوي شيء يكسر من بداية السنة باقي المنافسة، وهذا الأمر اللي بالفعل يحمس مع بداية السنة. وأكد أيضا أنه الكاميرات حتكون متشابهة بين نسخة نفس الاس 20 والاس 20 بلس. نتكلم على مجموعة الأربع كاميرات، تايم اوف فلايت، الالترا وايد، الكاميرا اللي هي برضو وايد، وايضا نتكلم على واحدة فيها اوبتيكال زوم جدا جيد. ولكن الالترا النسخة الأساسية هي اللي حتحصل على كاميرا ال 108 ميجا بكسل، وحتحصل على الكاميرات الكثيرة. حساس الليزر حيكون موجود، الاوبتيكال زوم حيكون 10 مرات على نسخة الاس. طيب لما تتسرب هذه المعلومات الكاملة وش نستفيد احنا؟ بتروح علينا صدمة كشف الخصائص اللي تكون في العادة مع المؤتمر، ولكن مؤتمرات سامسونج كلنا عارفين دائما تكون جدا جميلة، سواء من مبدأ مسرحي، مبدأ استعراضي، وأيضا الأشياء اللي ما تنكشف. فتلاقي أنهم أصلا قاعدين يكشفوا أشياء نوعا ما تحسها عمد، قاعدين يكشفوا معلومات ما عندهم مشكلة، تتسرب لأنه دائما يكون في خصائص، يكون في مفاجآت، وهذا الأمر اللي متوقعينه. وأيضا شراكة ما بينهم وبين مايكروسوفت، وحتكون شراكة ممتدة من أشياء سبق وتكلموا عليها، فهذا الشيء يحمس جدا لو تكلمنا على مؤتمر سامسونج القادم، غير الفولد طبعا الجوال اللي ينطوي حقه. وقبل ما أكمل أي شيء ثاني، أفكاركم مع سامسونج، هذه الفعالية اللي حتكون في يوم 4 فبراير، وبإذن الله بكون المتحدث الأساسي فيها. في عندي فقرة بقدمها، إذا ودكم تحضروا هذه الفعالية متشوق للقائكم كلكم، شباب بنات، تشوفوا نطرح الأفكار اللي موجودة من ناحية ريادة الأعمال وغيرها من الأشياء. تجربتي مع الشيء اللي قاعد أسويه صار لي سنوات كلها إن شاء الله بقدمها على المسرح، وبعطيكم أشياء أبدا ما كنت تتوقعوا أنها حتصير. تفاصيل ورابط التسجيل موجود في نفس هذا الفيديو في وصف الفيديو. شهر يناير خلاص صار اسمه 10 سنوات محتوى، لأنه بالفعل هذا الشهر صارت فيه مفاجآت كثيرة كلها تدور حول 10 سنوات محتوى. منصات جبنا فيها أرقام كبيرة، وأيضا أنواع المحتوى وكمية المحتوى اللي تنتج شيء جدا جميل. حلقة الحقائق اللي بتطلع لكم نهاية الأسبوع شيء صادم بسعادة، تعرفون الإنجاز له شيء كويس. برضو نتكلم على أحمد محمد حمدي، شوق عبد الكريم شبيب، خالد محمد صالح، عثمان طالب حسين، مبروك لكم كلكم. وهنا لازم نقول البحث عن محمود شيخ الله يسعده ويحميه يا رب العالمين، هو الفائز في الجوال الظاهر رقم 15. حلو، فالفائز رقم 15 واشترك من خلال نفس الفيديو الأساسي. سبحان الله طلع من نصيبه. قاعدين صار لنا 5 أيام نحاول نجيب معلومات أكثر عن محمود، ما رد علينا، وإحنا عارفين إنه في نوعا ما ميسن لينك. في العادة في المسابقة نعطي 48 ساعة لين ما الشخص يرد علينا، ولكن الآدمي موقف التفعيل اللي موجود في نفس اليوتيوب، ما إحنا قادرين نوصل له رسائل، مبطل هذه الخصائص. فكل اللي عارفينه رابط قناته اللي فيها مشترك واحد هو إحنا فما احنا عارفين نوصل لمحمود. فمحمود إذا أنت قاعد تشوف الحلقة هذه، إذا أنت متابع، ولكن نعطيك 48 ساعة من هذه الحلقة إنه تثبت ملكيتك للقناة، والطريقة الوحيدة اللي تم اعتمادها لإثبات ملكيتك للقناة والتواصل معنا على الإيميل الرسمي حقنا إنك ترفع فيديو
وهذا الفيديو تحطه غير منشور غير معلن يعني unlisted وترسل لنا رابط الفيديو على الايميل، غير كذا لن نعترف باي شخص ثاني يدعي انه محمود. من هنا الى يومين خلاص، من هنا تشوف الحلقه الى بعد بكره باذن الله يوم الاربعاء حنتمم السحب مره ثانيه. هذه هي القوانين، ايش نسوي؟ سألتكم الحلقة الماضية هل تحتاج جوال بشاشتين نفس المبدأ والكونسبت حق شاومي؟ أكثركم قال لا بالفعل، يعني ما احنا ناقصين نقعد نقلب بالجوال على أساس إنه نشوف شاشات مختلفة، ولكن يظل هي تقنيات وقاعدين يعرضوها وما نعرف وش الشيء الضخم الكبير اللي جاي لنا في المستقبل. ولكن أيضا شيء مثير للانتباه نسبة الناس اللي قالوا نعم ليش لا يكون عندي شاشة أكبر، فنوعا ما أوكي لكم الحق، ولكن ما أدري أحس إنه شاشة واحدة تكفي أمورنا الطيبة. أوروبا قاعدة تتخذ إجراءات من جديد على مبادئ المنافذ حقة الجوالات وتبغاها كلها تتوحد. لو رجعنا بالتاريخ لعام 2010 حنلاقي أنهم سووا نفس الأمر وقالوا كل منافذ الشحن حقة الجوالات المفروض تكون مايكرو يو اس بي، وهالأمر اللي تم تطبيقه على كل الجوالات تقريبا اللي موجودة في أوروبا. ولكن هذا كان عام 2010، المنافسة كانت لسه بدايتها، كان في بعض الجوالات اللي ما مرة شواحنهم منتشرة، نوكيا كان مخربتها وكل شوي يطلع لنا شاحن، وأيضا إريكسون وساني كانوا يطلعوا شيء عجيب من ناحيه الشواحن، الكليب، الزنبرك، الفيش، اشياء عجيبه كانت موجوده. المهم قديم اليوم تحصل اشياء ما تدري وش بالضبط، اي ترجع. وبالفعل مع حق لما نبغى نشحن اجهزه قديمه موجوده عندنا يبين لنا ندور الشاحن الصحيح، على عكس ما بعد عام 2011 12 تلاقي دائما اقلها مايكرو يو اس بي تشحن فيه وخلصنا. فالحين اوروبا مره ثانيه تبغى هذا الامر يصير، وتبغى انه اليو اس بي تايب سي يكون المنفذ الاساسي والستاندرد اللي موجود على الاجهزه. طبعا حتقدر على الشركات كلها، ولكن صعب انها تغير في منظومه ابل، وايضا الطلب حقهم اللي مطلوب يطبقه ابل هو يروح للمنفذ الاساسي اللي يؤخذ منه الشحن وليس المنفذ اللي موجود على الجهاز بشكل رسمي. المنفذ اللي موجود على الجهاز المفروض يكون يو اس بي تايب سي، ولكن ان لم يتم وضع اليو اس بي تايب سي اعطاء البديل اللي يوصل اليو اس بي تايب سي. وهذه الحاله من يوم ما بدينا الايفونات بسلسلتها ال11 عام 2019 دائما يجي في العلبه عندكم يو اس بي تايب سي الى مايكرو يو اس بي، نسخه البرو نسخه البرو ماكس من نفس هذه الاجهزه تجيب هذه المنافذ. فما اظن انه في معضله كبيره مع الاتحاد الاوروبي مع ابل، على عكس ما تم تداوله من بعض جهات الاعلام. فهنا نقول انه كويس نرجع نوحد المنافذ، لانه المشكله اللي حاليا احنا موجودين فيها وجود منافذ مايكرو يو اس بي، ميني يو اس بي، والى الحين اليو اس بي تايب سي مو الكل تبنى. لا، هذا الشيء اللي لازم يصير على اساس نعتمد يعني المخلفات حتى حقت التقنيه اقل الاسباب ما تصير موجوده بكثره. هواوي بالفعل يا جماعه قاعده تبهرني بالشيء اللي قاعده تسويه من تبعات الحرب الامريكيه على الصين، اقتصاديه الحرب اللي قاعده تصير بينهم. فلاحظنا انه نعم هواوي عندت وما نزلت، نقدر نقول ما رضخت لجوجل ولا رضخت للحكومه الامريكيه، وانه ماسكين امورهم، وبالتالي تعرضت مبيعاتهم لبعض الخساره في الارقام عالميا. ولكن لو تكلمنا على الصين ما زالوا محتلين صداره قويه، وهواوي قالوا انهم بيرجعوا بعام 21، وعام 2020 قاعدين نشوف اشياء مبهره منهم. ليش؟ من بدايه السنه اتفاقيه ما بينهم وبين توم توم، هذه الخدمه اللي موجوده في اوروبا واعتمدت اصلا من زمان، من ايام 20 سنه. اتذكر توم توم موجود في بريطانيا، انها خدمه الجي بي اس الاساسيه اللي موجوده هناك. فتلاقي جوجل مابس كان فيها اشياء مع بدايتها توم توم تفوقت عليها في اوروبا. وخليني ايضا اقول متجر التطبيقات الخاص فيهم، اللي كل دوله قاعدين يبحثوا عن المطورين حق اهم التطبيقات في هذه الدوله ويجوا يضبطوا معهم اتفاقيات وينزلوا هذه التطبيقات في متجرهم. فبالتالي الناس ما حتصير متعلقه بالزياده في متجر جوجل، صح؟ الشيء الثالث HMS هواوي موبايل سيرفيسز اللي تم اعلانها في لندن، خدمات هواوي للموبايل. هذه الخدمات تتيح اشياء كثيره بمنظومه هواوي تربطك بشكل مباشر مع الايميلات والساتلايتات اللي هو الجي بي اس، وتربطك في كل الخدمات الاخرى اللي يمكن تحتاجها. فايضا هواوي هنا سوت نفسها جوجل بشكل جدا رسمي. المستخدمين التقنيين المحترفين وايضا اللي عندهم سياسات واساسيات في التقنيه حينبسطوا. اما اللي عامه الناس نتكلم على 60 70 80% يمكن من الناس ما عندهم الخلفيه التقنيه العاليه. المهم الجوال يشتغل بشكل صحيح ويعرف انه كل شيء موجود فيه وامان وصحتهم ممتازه مع هذا الجهاز. اذا بالفعل معهم حق هواوي يقدروا يغرقوا السوق بالاجهزه، ويقدروا يجيبوا خدمات بديله، ويقدروا ينشروا هذه الخدمات بالتسويق الصحيح. ولو قلت لكم مثال HTC
كان عندهم هاردوير كويس، كان عندهم سوفت وير كويس، كان عندهم اشياء جدا مبهره، ولكن ما كان عندهم تسويق كويس ابدا، فبالتالي ضاعوا. نفس المثال سوني، نفس المثال لو تكلمنا ال جي، ما في تسويق كويس، في اجهزه بس ما في تسويق. هواوي ما ينقص التسويق. سنه رائعه لهواوي، نشوف شو يصير فيها. ولما اقول رائعه قصدي رائعه لانه فيها منافسه وفيها تحدي لهم، فحيقدروا يثبتوا نفسهم او يخفقوا. فما بين الاخفاق والنجاح حق هواوي متشوق لهذه السنه وتبعاتها. ونكمل ونقول انه ايضا مع عام 2020 حنبدا نشوف تغييرات جذريه في سياسات بعض الشركات. نبداها بشركه ابل. ابل لاحظنا تعنتهم وتعنتهم في نفس الاكسسوارات بدا يتلحلح 2019، وهذا الامر حيستمر في عام 2020. حتلاقوا اكسسوارات وامكانيات اكثر من مختلف المزودين، وكلها باعتماد من نفس ابل. الاعتماد اللي كانت سياساته ومطالبه جدا عاليه بدات شويه تلين هذه المطالب، فبالتالي اي شركه تقدر تحصل على ترخيص لاعتماد منتجاتها من قبل ابل يدفعوا نفس الرويالتيز. المهم انه يكون في دخل وتكون امور كويسه. وايضا لو اتفقنا ما بين بعض انه خدمات ابل ما حد ينكر قاعده تنتشر بشكل جدا كبير بيننا كلنا. هنا نعرف انه ابل واضح همها الخدمات ومو همها الجوالات بالشكل اللي اول عهدنا، بالذات لو هالسنه نزلوا 7 اجهزه بدل ما يكون التركيز على 3 اجهزه اساسيه او جهازين اساسيات ينزلوا في السنه. وعلى فكرة المنافسة الأمريكية الصينية ليست فقط ما بين هواوي وبين نفس الولايات المتحدة الأمريكية، بل تمتد إلى تطبيقات أخرى. فتيك توك هذا التطبيق اللي متوقع أنه يسبب رعب جدا كبير عام 2020 لإنستغرام وفيسبوك وأيضا لسناب شات. فتيك توك قاعد يستحوذ على نسبة عالية من المشاهدات والمستخدمين. تعدوا المليار على تيك توك، شخصيا بدينا عليه تعدينا 300,000، أمورنا جدا كويسة على المحتوى حق كود التيك توك حق موجود هنا، يمديكم تشوفوا هناك المحتوى المختلف عن الشبكات الباقية. وأيضا الشيء الأساسي أنه مارك زكربرج والمنافسين برضو سناب كلهم قاعدين يشتكوا من تيك توك انه قاعد ياخذ حصه مننا، ما نبغى نتعاون معاهم، ما نبغى نربط معاهم، لا هذول قاعدين يخربوا، هذول قاعدين يضبطوا امور خاصه فيهم، هذول قاعدين ضد سياسات الانتشار، لانه قاعد ينافسهم بشكل جدا كبير. فتوقعوا هذه السنه يجي خبر نقول فيه تيك توك تتفوق على انستغرام بعدد المستخدمين، وبعدها نقول تيك توك تفوقت على فيسبوك بعدد المستخدمين والانتشار. الله يستر يا جماعه. خلينا ننهي بخبر كويس له تقنيه وله علوم، ولكن نقول انه في واحد طفشان في بورتلاند في احد المطارات، فكان مضبط معاه كيابل ومضبط معاه الاشياء الصحيحه، واستخدم الشاشه حقت العرض اللي ينحط فيها بيانات الرحلات الجايه والرايحه في احد صالات الانتظار، وبكل بساطه شبك البلاي ستيشن قاعد يلعب. خلاص الادمي ما عنده، ما اتمنى يكون عندي الروح اللي في الادمي هذا من ناحيه ابغى اشبك بلاي ستيشن، ما البلاي ستيشن شبكته خلاص. طبعا هو استغل وجود منفذ HDMI موجود على نفس الشاشه، واستغل الانفراريد والاكواد اللي موجوده في بعض الاجهزه اللي تمكن استخدام HDMI. ولو رحتوا لاي فندق في الولايات المتحده الامريكيه وبعض الاماكن حول العالم حتلاقوا تلفزيونات الفنادق مربوطه بشكل حصري على ريموتات مختلفه عن نفس الريموت الخاص بنفس الجهاز. فهنا برضو تقدر تسوي حركات وهاكس على اساس انك تستفيد من نفس الشاشه. لو ترجعوا بالتاريخ للبث المباشر اللي سويته لشركه ابل وتغطيه المؤتمر حقهم عام 2019 2018 كلها استغلت شاشات موجوده في فنادق. بالفعل احلى شيء يكون عندك شيء يدعم انفراريد وتخرب على اي شاشه انت تبغاها وتاخذ الشيء اللي تبيه، بس لا تسويها في المطارات وتقول بعدين فيصل قال كذا. ابدا انا ما قلت زي كذا، قلت بس انه نفسي روح الادمي ذا تكون موجوده كذا. وعلى فكره في بدائل، يعني ان شاء الله حنلاقي في المطارات بدائل يقول لك هذه شاشه للسبيل اللي يبغى يستخدمها يستخدمها، اهم شيء يجيب معك جهازك، احنا ما لنا دخل. نهاية الفيديو كل فيديو اتمنى لكم ان شاء الله يوم سعيد وباذن الله عودا حميدا للطلبه اللي رجعوا للمدارس. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، اشوفكم على خير باذن الله.